نافع الياس ضياء الدين من ولاية سوق أهراس، جيت major de promo spécialité médecine. شحال ديت major de promo؟ 1886. Why are you major de promo؟ ممكن انا اخر واحد كانوا الناس يتوقعوه major de promo. تخيل واحد جاي من ولاية بعيده، زعما انا سوق أهراس بالك من l'Alger 800 كيلومتر، la cité ثم تعيش la souffrance، ظروف كامل ماشي موالمه انك حتكون major de promo في ال situation هذيك. كان من اهدافي اني نكون طبيب، يعني médecin plus connu dans le monde. ديما نتصل بالوالده هي الاول. الوالده. هي تحب تعرف الامورات هذه. ديما نعطيها العلامات كيفك، قلت لي يعطيك الصحة وربي يحفظك، وقلت لي غير حسن روحك. هي صح، هي العين حق، الولد ما عندوش les émotions. قال لي يعطيك الصحة وكمل فيها وهرات. ديما مانيك شغل حسيت l'ego تاعي تجرح. شحال ديت في ال BEM؟ طاح لي 19 بالك virgule 23. شهادة البكالوريا؟ بكالوريا 19، maths و physique 20 20. اول واحد في العائلة يدي 19 في البكالوريا. انا شفت الوالدة تبكي من الفرحه، صاي هذاك يعني ابها ذكرى تقدر تخليه يزغرتوا مثلا ساعة ال famille تاعنا. استوعبت بالك بعد 5 دقائق بديت نفرح حتى انا معاه. Mon gars لا وطاكو بدرجة كبر وبدون منازع، without any debate، هذا كنت. يقولوا ال médecine واعرة واعرة واعره، من بعد يقول لك دير les QCM. تلحق سرعة الضوء، الزمن بالنسبة لك يتوقف. طالب ال médecine مشهور ومعروف باللي لاعبها، طالب ال médecine ما تكبر، طالب تاع la médecine ديها في روحه. او علم ينتفع به في المستقبل، ندير حاجة في ال domaine هذا ينتفعوا به العلم كامل، حتى وانا ميت وتجيني الاجر. حاجة اللي تميز سوق أهراس، ما عندها تاريخ عريق، خاصة منطقة مدوروش، ايضا فيها رواية، اقدم رواية وصلت لنا كامل.